السلام عليكم. غنشوفوا لا بارتي الثانيه من لو كور ديال جينيراليتي سور لا فونكسيون بالنسبه للسنه اولى بكالوريا. الوغ في هاد لا سيونس هادي غنشوفوا شنو هي فونكسيون بير، فونكسيون ابير يعني الداله الزوجيه والداله الفرديه، فونكسيون بيريوديك يعني الدوريه، فونكسيون ماجوري مينوري بورني شنو كيعني، لا مونوتوني، تو داكرواسمون ديجا كنا خدينا لمحه عليه في البارتي الاولى، monotonie de la composition de deux fonctions. alors اول حاجه غنشوفوا شنو هي فونكسيون بير اللي هي ديالنا الداله الزوجيه. اول حاجه غناخذوا القاعده. alors كتكون عندنا ان x qui appartient à d de f domaine de définition خصها تعطينا كو حتى موان x حتى هي خص تكون هاد الدومين دو ديفينيسيون. عاد نقدروا نشوفوا القاعده. alors quel que soit x appartient à domaine de définition on dit que f ديال موان x خصنا نلقاوها بلي كتساوي اف دو اكس. الوغ هذه هي القاعده. خصنا هاد جوج كاين اللي كينسى هاد ليطاب هادي حيت ما يمكنش انا غنشد ناقص اكس ونحطه هنايا وهاد ناقص اكس ما كتنتميش دي دو اف، دونك ما يمكنش. حتى كنشوفوا بلي هذيك ناقص اكس حتى هي كتنتمي دي دو اف عاد نقدروا نحطوها في الوسط. عاد كنجيو ليطاب الثانيه اون فيريفي كو اف ديال موان اكس ايكال اف دو اكس. الوغ في هاد الحاله كنقولوا بلي هاد الفونكسيون هادي فهي فونكسيون بير. ناخذ اكزامبل فونكسيون بير، واحد اكزامبل اللي هو كلاسيك عادي f de x تيغال x au carré. الوغ شنو كتساوي f ديال موان x؟ كتساوي الوغ في بلاصه x غنعوضو موان x. الوغ موان x au carré. شنو هي موان x au carré؟ الموان كيمشي au carré كيولي بلس، دونك كتساوي x au carré. وشنو هي x au carré؟ هي f de x. الوغ هنا كنقولو دونك لا فونكسيون f de x تيغال x au carré est une fonction paire. من بعد حاجه مهمه اللي خصنا نعقلوا عليها هي فاش كتنفعنا الفونكسيون بير كتنفعنا في الريبريزونطاسيون غرافيك. غالبا في ليكزارسيس كنشوفوا بلي اون فونكسيون كي بير او ان بير من بعد كتجي في واحد لابارتي فاش كنبغيو نديرو الريبريزونطاسيون غرافيك كيكفي اننا فقط نديروها في واحد الطرف بحال هكشي كنقسموا علينا خدمه. علاش قلت هاد كنقسموا على خدمه؟ لان الا كانت فونكسيون بير alors elle est symétrique par rapport à l'axe des ordonnées. عقلوا ليها مزيان. دونك c de f يعني la courbe d'une fonction est symétrique par rapport à l'axe des ordonnées. l'axe des ordonnées هو l'axe اللي فيه لي زيغريك تعقلوا عليه. داكوغ. الوغ الا كانت عندنا فونكسيون بير ها هي القاعده كيفاش كنكتشفوها. والحاجه اللي اساسيه وكنخدموا بها بزاف لي زيكزارسيس ان لا كورب غيكون سيميتريك بارابور على لاكس دي زوردوني. فين هو لاكس دي زوردوني؟ هو هذا ديال لي زيغريك. الوغ يكفي باغ اكزومبل ان نرسم هاد لا فونكسيون هنايا عباره عن دغوات. الا بغيت نرسمها من هاد الجهه هادي غندير التماثل المحوري لا سيميتري اكسيال. سي بون. هادشي باش كيفيدنا انا نعرفوا بلي فونكسيون بير. لو فونكسيون امبير كيفاش القاعده اننا كنحصلوا عليها كنقولوا بلي كلكس واحد اكس كابارتيان ار كامله كنجيو بلي هاد اكس هادي كناخذوه من هاد دي دو اف. خصنا نلقاو حتى موان اكس حتى هو كابارتيان لهاد دي دو اف. عاد كنجيو خصنا نحسبوا اف ديال موان اكس. في هاد الحاله خصنا نلقاو كتساوي موان اف دو اكس. دونك خصني هاد لي دو بوين بجوج. الوغ اكزامبل اف دو اكس هاد المره تيغال اكس على بويسونس 3. الوغ غنمشي نحسب اف ديال موان اكس شنو كتساوي. بيان سور هنا راه غنقولوا بلي موان اكس حتى هي ابارتيان دو اف و اكس حتى هي ابارتيان دو اف. كنجي كنقول كنحسب اف ديال موان اكس. موان اكس على بويسونس 3. لا بويسونس الا كانت لا بويسونس امبير كتحافظ على الموان ديالها، دونك موان اكس على بويسونس 3 دونك تيغال موان اف دو اكس. فوالا هاد لا فونكسيون حتى هي امبير. هنا كنعطي امثله اللي بساط بزاف، راه كاينين دي زيكزامبل اخرين في لي زيكزارسيس. عندنا في الشكل قلنا قبل باللي بير سيميتريك بارابور على لاكس دي زوردون. هادي شنو كتقول؟ بلي سي دو اف اي سيميتريك بارابور شنو؟ بارابور à l'origine du repère.
شنو هو لوريجين دو روبير؟ غالبا كيكون هو داك لو بوين او، هذا هو لوريجين. الوغ الا جيت باغ اكزومبل درت واحد لا فونكسيون في هاد لا بارتي من هنا من 0 بلس انفيني دايره بحال هكا. الوغ من موان لانفيني ل 0 كيفاش غتكون؟ خاصها تكون سيميتريك. عقلتوا على لي سيميتريك سنترال. سيميتريك سنترال يعني كناخذوا سيميتريك بارابور ان بوين. دونك كناخذوا هاد لو بوين كنمشيو كنديروا بحال هكا، هاد لو بوين كنجيو هنا، هاد لو بوين كنجيو هنا، دونك كيجي حتى هو داير بحال هكا. درت ليه الطاج بحال هكا تقريبا. داكوغ. هنا كنقولوا بلي هاد لا فونكسيون امبير. داكشي علاش فاش كيفيدنا هاد امبير امبير او بير عفوا بحال كنقسموا الخدمه. نقدر انا نجي نخدم غير من 0 بلس لانفيني، ندير الشكل ديالي ومن بعد كندير لا سيميتريك، يا اما اكسيال في البير يا اما سنترال في امبير. دابا غنشوفوا فونكسيون بيريوديك او الداله الدوريه. شنو كتقول لي القاعده؟ quel que soit x appartient d de f، كنلقاو بلي x بلس واحد t، بما انني جيت نشوف بلي هذا حتى هو كينتمي ل d de f، اذا حتى هو غندخلو في وسط لا فونكسيون. الوغ خصني نمشي نفيريفي بلي f ديال x بلس هاد t كتساوي f de t. فوالا ضروري قلنا هاد لي دو بوين بجوجهم. فهنا الا لقينا هاد الاف ديال x بلس t كتساوي f ديال t، دونك هاد لا فونكسيون اي بيريوديك وكنسميو t البيريود ديالها. داكوغ. الوغ كيفاش فونكسيون بيريوديك او بلي زعما الا اف بلس واحد العدد راه كنلقاو؟ نعطيكم واحد ليكزامبل اللي كنخدموا به بزاف وسهل. الوغ اكزامبل الفونكسيون f de x égale à cosinus x او لا سينوس بجوج بحال وكيقول لك مونطري كو هاد لا فونكسيون اي بيريوديك. البيريود ديالها هو 2 بي. الوغ كيفاش نقدر نبينها؟ خصني نمشي نقول بلي x appartient d de f. شنو هي d de f ديال فونكسيون كوسينوس؟ هي r. الوغ x appartient à r، دونك x plus 2 بي حتى هو appartient à d de f، لان 2 بي حتى هو عدد كينتمي ل r، دونك حتى هو لا سوم ديالهم appartient à l'ensemble r. دونك كنجي كنحسب f ديال x plus 2 بي اللي كيساوي كوسينوس ديال x plus 2 بي. الوغ في الدائره المثلثيه شنو هي 2 بي؟ هي دوره كامله. الا جيت وقلت لك بلي هذه هي x، هذا المنحنى ولا القوس ولا شنو تقول له افصل المنحني هو x. الوغ الا جيت لهنا وضرب الدوره كامله غنطيح في النقطه نفسها، يعني في القياس نفسه، في الكوسينوس نفسه. داكوغ. الوغ بالنسبه للكوسينوس او ميم سينوس فالدور ديالهم هو 2 بي. دونك هذه قاعده ديجا كاينه وتقدروا تخرجوا قلنا من الدائره المثلثيه. دونك هنا كنلقاو بلي الكوسينوس ديال x بلس 2 بي راه هو نفس الكوسينوس ديال x. وشنو هو الكوسينوس ديال x؟ هو f دو x. الوغ هاني جيت من x بلس t لقيت f دو x. داكوغ. شنو كتعني عاوتاني هاد الفونكسيون بيريوديك؟ يعني بحال هكا نقولوا كتجي باغ اكزومبل شنو هو الكوسينوس ديال 0؟ كوسينوس دو 0 سي 1. الوغ 0 هو الكوسينوس ديال الا جينا هنا كنقولوا x وهنا كنقولوا الكوسينوس. الوغ 0 1. الكوسينوس باغ اكزومبل ديال الوغ عندنا 0 بي سور 2 اللي هو بي سور 2. شنو هو الكوسينوس ديال بي سور 2؟ هو 0. دونك كنرجيو 0. عاوتاني هنا كتولي موان 1، هنا عاوتاني كتولي 0، هنا عاوتاني كتولي 1. دونك يجي داير بحال هكا طالع هابط. داكوغ. هذا هو التمثيل التقريبي ديال الفونكسيون، وغادي نمشيو نفس الاشياء كيبقى كيتعاود جوسكا لانفيني. الوغ كنشوفوا بلي من لهنا حتى لهنا شوفوا هذه داير بحال هكا كتعاود عاوتاني كتعاود، يعني ان بيريوديك دوريه. يعني شنو هو البيريود؟ هذا الاول ديما داك الاول هذا هو البيريود ديالها، هو البيريود هو داك الاول هو تي. دونك كتساوي لي تي ديالها كتعاود كتسالي عاوتاني كتعاود. دونك هذه هي الفونكسيون بيريوديك. شوفوا شنو هي فونكسيون اللي هي ماجوري، يعني بالعربيه داله مكبوره.
كنقولوا مكبوره يعني شنو بحال كنقولوا اكبر قيمه كتقدر توصل ليها. الوغ امتى كتكون فونكسيون بيريوديك؟ فاش كتكون اف دو اكس اصغر من واحد العدد، بحال كيكون هو لو ماكس ديالها. الوغ في هذه الحاله كنقولوا باللي هاد لا فونكسيون اي ماجوري بار لا فالور ام كبيره. داكوغ. من بعد غنشوفوا فونكسيون اللي هي مينوري. شنو هي فونكسيون مينوري؟ يعني اف دو اكس كتكون كبار من واحد العدد اللي هو صغير. يعني في التمثيل باغ اكزومبل لقينا واحد الداله دايره بحال هكا. الوغ هادي في هاد البلاصه هادي شنو كنقولوا؟ باللي لا فونكسيون من لهنا حتى لهنا ماجوري باغ اكزومبل الا كانت هنا الا كانت 2 دونك ماجوري باغ 2 يعني كنقولوا اف دو اكس صغر من ام من جوج. في هاد لا بيريود كنجيو من لهنا كنلقاو بلي هادي موان 10 باغ اكزومبل. الوغ لا فونكسيون هنا اي مينوري باغ موان 10. اولا تقدر نقولوا الا ما كانتش كتوصلها نقدروا حتى هنايا كنقولوا بلي مينوري. غير هو كاين فرق بين كتكون مينوري ابسولي اولا غولاتيف. الا كانت كتنتمي لها كنقولوا لها قلنا غولاتيف يعني هذيك موان 10 كتنتمي لهذيك لا فونكسيون. غنشوفوا هادشي اون ديتاي في لي زيكزارسيس. داكوغ. هنا كنقول لنا ماجوري وهنا تنقولوا مينوري يعني واحد لا فالور مينيمال كتوصل ليها او اللي تقدر تكون ما توصلش ليها، تقدر تكون بعيده عليها. الا قلنا هناك بعيده عليها حتى هي كنسميوها مينوري باغ هذيك لا فالور. يعني حيت هنا دايرين inférieur égal ou supérieur égal ماشي ضروري تكون كتساوي ولا كتنتمي لا كورب. نشوفوا دابا لا فونكسيون بورني. لا فونكسيون بورني جا معاهم بجوج يعني هاد اف دو اكس محصوره بين جوج ديال القيم ام صغيره و ام كبيره. فاش كنلقاوهم بجوج كنقولوا باللي راهم بورني. اولا دي فوا كتكون بورني بواحد العدد كتكون اف دو اكس صغر من الفا. كيكون الا كان هنا نفس العدد يعني بحال نقولوا بلي اف دو اكس الا كانت محصوره باغ اكزومبل ب 2 يعني اف دو اكس كتكون ما بين موان 2 و 2. ماشي ديال لا فالور ابسول. دابا غنشوفوا لو سين دون فونكسيون. كنقولوا كاين لو سين دون فاريابل يعني فاريابل واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. مي حتى لا فونكسيون كنقدروا بلي نقولوا اون فونكسيون راها بوزيتيف ولا نيجاتيف. شنو كتعني اون فونكسيون كي بوزيتيف؟ يعني ان اف دو اكس ديما كتكون كبر من الصفر. كيف ما كان هذاك اكس من الدومين دو ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون اون فوا كنعطيو هذاك لو اكس من الدومين دو ديفينيسيون كتعطينا واحد ليماج اللي هي كتكون بوزيتيف كتكون اكبر او تساوي الصفر. بالنسبه التمثيل ديالها باغ اكزومبل كتكون ديما يا اما واصله للزيرو يا اما ما واصلاش يعني كتكون طالعه هكا. كيكون لا كورب ديالها دي فوا كيعطيوكم دي كورب كيقول لك بين يعني من لا كورب عطيوني بلي واش لا فونكسيون بوزيتيف ولا نيجاتيف. بيان سور كنشوفوا غير من لهنا. الو فاش كنقول اف دو اكس يعني كنشوف فقط لي زيغريك ما كنشوفوش لي زيكس. داكوغ. او نيجاتيف نفس الشيء نيجاتيف يعني اف دو اكس inférieur égal à 0. داكوغ. وهنا قبيله شفنا بورني و مينوري و ماجوري فحتى هنا كنقولوا بلي لا فونكسيون اي مينوري بار 0 وهنا كنقولوا لا فونكسيون اي ماجوري بار 0. دابا غنشوفوا لا مونوتوني يعني باش نحددوا بلي اون فونكسيون اي كرواسونت ولا ديكرواسونت. كاينين دو ميثود لحد الساعه كنعرفوهم اللي هو يا اما كناخذوا واحد ا و بي كينتساويو باغ اكزومبل بواحد لانترفال كلكو سوا ا و بي من واحد لانترفال اي. كنقولوا بلي لا كانت ا انفيريور او ايغال بي كنمشيو كنلقاو بلي حتى اف دو ا حتى هي انفيريور من اف دو بي. في هذه الحاله كنقولوا الفونكسيون اي كرواسونت لان حافظت لي على نفس الترتيب. الا كان العكس يعني ا سوبر ايغال اولا نقولوا نيت انفيريور ايغال بي ديما كنمشيو منا وكنجيو كنلقاو بلي اف دو ا ولات سوبر ايغال اف دو بي يعني تبدل الترتيب. في هذه الحاله كنقولوا لا فونكسيون اي نيجاتيف. هذه لا ميثود الاولى. لا ميثود الثانيه كنخدموا بلا طو داكرواسمون. كيفاش كنحسبوا هذا لو طو داكرواسمون؟ تي كنسميو ديال ا بي الو تقدروا تقولوا دو فاريابل اكس واي كيساوي اف دو ا موان اف دو بي على ا موان بي. وعلى حسب الريزولطا اللي كتعطينا كيعطينا جوج حالات يا اما هاد لو تي ديال ا بي الا كان كبر من الصفر يعني لا فونكسيون كرواسونت. لقينا بلي هاد تي ديال ا بي
صغر من الصفر دونك الي ديكروسونت. دابا غنعطوني دو لا كومبوزيسيون دو دو فونكسيون. اشنا هي لا كومبوزيسيون دو دو فونكسيون؟ حنا كنا كنعرفوا كتكون اف ديال اكس يعني لا فونكسيون دون فاريابل. هنا كتولي لنا لا فونكسيون دون فونكسيون. كيفاش كتكون هذه؟ يعني في بلاصه ما تكون اف دو اكس كتولي اف ديال جي دو اكس يعني واحد لا فونكسيون اخرى، اولا بعباره اخرى كنديروا اف غو جي دو اكس الا كانت عدد، اولا اف غو جي الا كانت فونكسيون. داكوغ، ناخذ اكزامبل كيفاش كنخرجوا هاد لا كومبوزيسيون. باغ اكزومبل عندي اف دو اكس تيغال اكس موان 2 وعندي جي دو اكس تيغال اكس موان 1. ناخذ اكزامبل بسيط. دونك اف غون جي دو اكس شنو كيساوي؟ كتساوي اف ديال جي دو اكس، يعني كتساوي اف ديال اكس موان 1. يعني في هذه الحاله الفاريابل ولا هو واحد ليكسبرسيون كامل اكس موان 1. عندي هنا لا فونكسيون اف دو اكس كتكون عندها هذاك لا فاريابل وكنديروا ناقص 2، يعني غادي نشد هاد لا فاريابل كتولي هي اكس موان 1 موان 2. في هذه الحاله كتولي هي اكس موان 3. لقينا بلي عندي فونكسيون اف وعندي فونكسيون جي، وعندي لا فونكسيون جي غون اف ولا اف غون جي كاينش مشكل. الوغ لا كانت اف كرواسونس و جي كرواسونس كيكونوا كرواسونس باش تعقلوا عليهم بحال الشكل ديال الضرب ديال الا كانت بوزيتيف فوا بوزيتيف نيجاتيف فوا نيجاتيف. بوزيتيف غديروا هو كرواسونس ونيجاتيف هو ديكرواسونس. كانت وحده نيجاتيف باردون وحده ديكرواسونس وحده كرواسونس، الوغ سي ديكرواسونس. كانت le premier croissant décroissante aussi décroissante et là كانوا les deux sont décroissantes alors la composition ديالهم كتكون croissante. هادشي فيما يتعلق بلا مونوتوني ديالهم. دابا غنشوفوا شنو علاقه لا باريتي مع لا مونوتوني. ديجا كنا هضرنا على في الاول على فونكسيون كيفاش كنحدوا بلي بير و امبير، ومن بعد شفنا لا مونوتوني. الوغ واش عندهم علاقه بجوج؟ عندهم علاقه. فاش كتفيدنا اننا نعرفوا بلي فونكسيون بير ولا امبير؟ بحال كنقسموا علينا الخدمه. كيفاش كنقسموا علينا الخدمه؟ الوغ شوفوا دابا ليكزامبل. عندي واحد لا فونكسيون قلنا دايره بحال هكا من 0 بلس لانفيني، وهاد لا فونكسيون اي بير. الوغ كيفاش غتكون من لهنا؟ قلنا الا كانت فونكسيون بير كتكون سيميتريك باغ لاكس دي زوردوني. هذا هو لاكس دي زوردوني، دونك كتولي دايره بحال هكا. شنو لاحظتوا؟ هاد لا فونكسيون من 0 بلس لانفيني كانت كرواسونت، هنا ولا ديكرواسونت. الوغ لا كانت فونكسيون بير فكتبدل لا مونوتوني ديالها بالنسبه للزيرو. par rapport à 0 il change son monotonie. دابا تشوفوا الا كانت فونكسيون امبير. الا كانت فونكسيون امبير par exemple دايره هكا، الوغ قلنا الا كانت فونكسيون امبير كتكون سيميتريك par rapport à l'origine du repère، يعني غتولي دايره هكا حيت قلنا سيميتريك من هاد لوريجين. داكوغ، الوغ لا كانت هنا ديكروسونس شفنا بلي ولات بقاتني ديكروسونس. الوغ الا كانت امبير كتحافظ على الرتابه ديالها باش كتوصل للزيرو. صافي لحد الساعه غنكونوا سالينا الفيديو ديالنا، يعني سالينا الدرس ديال جينيراليتي سور الفونكسيون. لا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا شي جيم وشي كومونتير. المهم حاولوا ما تخرجوش بالفيديو ولا ما تخليو واحد لانتراكسيون من ناحيتكم. اي شكرا.